صباح الخير وأهلا وسهلا فيكم من جديد مع الموسوعة الهندسية. اليوم عنا قصة حب بين المهندسة جينا وبين حبيبها منير. ف... فابتدت إنها هي تخرجت من الهندسة وحبت تقدم شيء مميز، فقررت تحط حرف اسمها وحرف اسمه بتصميم وتستخدم فيه أمر سويب. راح نبلش نحن بالتصميم من نيو بارت. بنحط بالبداية بنختار سكتش، مثل ما ملاحظين هون خط مستقيم نرجع عليه بنعود بصير شو خط منحني، وهي نقطة مهمة وبتختصر وقت. هيك صار عنا حرف الجي جاهز، بقي بس نحط له بعد. هلا بدنا نحن السكتش الثاني، انهينا السكتش الأول، ندخل على توب بلين، نحط سكتش جديد من اليمينة، نذهب باتجاهه. فنحن بس نختار تكست، نختار المبدأ، حرف الام صار هلا هو بالنسبة للمبدأ. فينا نتحكم بحجم الخط، بس ننقر على use document font ومن عندنا عدة خيارات. فينا نختار نوع الخط نغيره، وفينا نختار هسه حجم الخط ونغير الموديل. فهون عم بتغير بناء على نحنا شو الموديل اللي عم نغيره ونمط الخط. ننقر اوكي مثلا، او ننقر صح، نطلع من السكتش وبنختار بعد من فيتشرز نعمل سويب. السكتش الأول محدد، نحدد السكتش الثاني. فعم نلاحظ إنه هو اتجه باتجاه الأعلى. طيب إذا اخترنا الخيار الأخير اتجه باتجاه الأسفل، طب نحن بدنا الاتجاهين. هلا هيك صار عنا التصميم جاهز. وإذا في حوالك صايغ ذهب بدك تعطيه معدن ذهب تبعتله التصميم لحتى تصنع النموذج اللي انت صممته. ف edit material، الذهب موجود ب other metals، في هون ذهب نقي اور جولد apply close. بتمنى يكون التصميم عجبكم، وبتمنى علاقة الحب هاي تستمر. وإذا أي شخص حابب يعمل تصميم حرف اسمه حرف اسم حبيبته، نحن بنشجعه وبنشجعه كمان حتى ولو يطبعه بالطابعة ثلاثية الأبعاد. بكلها هالمرة بلاستيك، المرة الجاية ذهب.